الاخوة والاخوات دائما يوصون على هذا الشيء، فحبيت انه اوريكم على المود اللي يجي ما يتفاجئ. تسالنا على العملة الايرانية، طبعا معلومة انا احاكيك على يوم 20/5/2024، يجوز يصير تغيير بالمستقبل ما اعرف. بالنسبة لهذا يعني شيء بسيط جدا، يعني حتى استكان شاي ما بي. هاي مال مثلا يزود، احنا بفلوسنا تقريبا 25 دينار عراقي، بالنسبة للدولار لا شيء ما بيمن. عندك هذا هم كذلك متقارب له، مرات اصلا حتى يطيحونه شيء قليل. عندك هاي هنا يسمونها 5 تومان، 5 تومان، باع الرقم 5 تومان، ايش قد؟ 5 قدامها ايش قد؟ 4 اصفاره. انتبه، هاي يعني 5 تومان، هاي شيء قليل. اللي بفلوسنا 125 دينار، يعني بالدولار لا شيء. عندك هاي 10 تومان، هاي 10 تومان، باوع قدامك رقم 1 قدامها 5 اصفاره. هاي احنا تقريبا بفلوسنا العراقية 300 دينار، 300 دينار. تجي هنا هاي هنا 50 تومان، 50 تومان، البعض يسميها نص مليون. 50 تومان شوف ايش يجي، 5 اصفاره، يعني هاي 50 تومان اللي هي هسه حاليا في هذا الوقت بفلوسنا تصير 1500. انا حاكيك على يوم 20/5/2024، انتبه للتاريخ والوقت. عندنا هنا هاي 100 تومان اللي يسمونها مليون، اكو عراقيين يسمونها مليون. تقريبا هاي تقريبا هسه حاليا في هذا الوقت هي 3000 دينار عراقي، يعني بالدولار الامريكي تصير دولارين، دولارين فقط، دولارين فقط. انا بخدمتكم، هذا عندنا هنا يصير دولار من ناحية الدولار الامريكي. احكي لك على يوم 20/5/2024. انا عندنا هنا ربع دولار، يعني حتى اقل من نص دولار هاي. وهاي العملة بسيطة، المهم تنتبهون على الاخوة العراقيين الخليجيين، هاي العملة كلش سهلة واشتردون بخدمتكم. واكو عندكم هسه سووا مليونين، هسه هذا مو مليون يسمونه 100 تومان، اكو هسه سووا 200 تومان، يعني 200 مجرد هاي تصير 2 وقدامها 6 نقاط، هسه هاي 100 تومان. وانا بخدمتكم، حياكم الله، اخوكم حمود ابو هاجر.